الله يعطيكم العافية. أنا في الأردن وعندها الطبيب العظيم والعظيم الله سبحانه وتعالى فراس. هذا الدكتور شايفينه، بنتي كانت تشكي من الظهر إلى القدمين تحت، لو تحط يدك عليها بس، تحط يدك كذا كأنك طعنها بسكين. ما خلينا مستشفى، ما خلينا دكتور، حتى المانيا، وتعبنا الحقيقة. يعني تمشي وتروح تجي، لكن بعض الأوقات إنه بس لمسة الإصبع على رجلها أو على فخذها معناته أنت طعنتها بسكين. بفضل الله ثم الدكتور فهد مطر أعلن عن هالدكتور، وجيت أنا وبنتي ولله الحمد والمنة. عالجها أمس وبنتي الآن ما فيها إلا العافية. أنا ما أقول واحد، أنا جاي في نفس عيادته، وبإذن الله بإذن الله بإذن الله اللي قاعد يشكي من الأمراض يتابع لقائي مع الدكتور، والله يسخر له الدكتور. الله يعطيكم العافية. دكتور فراس، اهلا وسهلا يا اخي الله يرحم والديك، والله يرفع قدرك، والله يجزاك عنا كل خير. طول عمرك. يا جماعه انا عندي بنتي عانت سنوات كثيره جدا، الحقيقه ما كان لها اي تشخيص، يعني على البروفيل على الشغلات وعلى ذا ما قدرنا. فهد مطر جاء عند الدكتور بوالده طبعا، وبعد فهد مطر انا جيت ببنتي. قاعد اصور لكم على اساس يعني تشوفون الواقع. بنتي لما جبتها عند الدكتور واعطيته، اول شيء كلمته قال عطني يومين وارجع اكلمك. بعد يومين كلمته قال لي بنتك تشخيصها وش كان يا دكتور؟ CRPS اسمه كومبلكس ريجنال بين سيندروم. يعني والله بالعربي صعبه يا بركان. الالم الناحي المعقد، يعني ما يعني حتى ماني حافظه بالعربي. جميل. بعدها قال خليني اكلمها، كلمها وقال له بعطيك موقع خشي عليه وشوف فيه واعطيني رايك في الموقع وكم تحسين نسبه تعبك. بعدها كلمها وارسل لها موقع وشافته، قال هذا نفس مرض بنتك تعاني في الاردن، وباذن الله ما قدامه الا العافيه. انا جيت هذا الدكتور وكنت يعني بنتي نمشي بها كذا، كل واحد يسندها من جهه انا وامها. اليوم بنتي تمشي بخير وصحه وعافيه. قاعد اسجل هالفيديوهات وهالسنابات على اساس كل واحد عنده اب وعنده ام وعنده اخت وعنده قريب يتواصل مع هذا الدكتور، وباذن الله ما قدامه الا العافيه. ايش سويت للبنت يا دكتور؟ اول شيء ترى بنتك لعبت دور بالعلاج. شلون؟ ما شاء الله عليها، اللهم صل على سيدنا محمد، تدرس طب فتفهم علينا، يعني عشان هيك تشخصت عن بعد يعني على التليفون. لما سالناها عن الاعراض وخليناها تقرا هي نفسها عن هذا السندروم او المرض هذا، ف يعني توصلنا بسرعه الى انه هذا هو التشخيص، وهذا من الاشياء النادره جدا وصعب كشفها حقيقه يعني. وبعدين لما اجت عملنا لها البون ايزوتوب سكان اللي هي صوره الطب النووي، واللي اثبتت التشخيص. ولما تاكدنا من التشخيص بعد تصوير الطب النووي، عملنا لها حقن للعقده العصبيه اللي هي صارت امام العمود الفقري عند الفقرات الثانيه والثالثه. والحمد لله رب العالمين، يعني انها طبعا هي الحلو فيه بهذا الشيء انه مفعوله مباشر، يعني المريض عندك يعني يتحسن قبل ما يغادر يعني بنفس اللحظه ينزل عن الطاوله ويقول لك انا اموري اختلفت كليا يعني. طيب دكتور، لو سأل واحد قال يمكن هذا بس مفعوله وقتي يوم يومين ولا؟ لا سيدي، هو اي التهاب انت تعالجه خلاص يعني انتهى. يعني هو عباره عن التهاب، والالتهاب انت عالجته. طيب يا دكتور، ابو فهد مطر انا اعرفه شخصيا وما كان مسكين يتحرك، الان ما شاء الله تبارك الله قاعد يمشي زي الحصان. ما شاء الله. عندنا في السعوديه ناس كبار في السن كثير يشكون من القعده ومن الوقفه ومن حتى التكي على جنب، ايش تقول لهم؟ وان شاء الله نعطيهم الصحه وطولة العمر ان شاء الله. معظم كبار السن يكون عندهم انزلاقات غضروفيه، بالاضافه ل يكون في عندهم تكلسات بمفاصل العمود الفقري، وهذا اللي كان عند والد الدكتور فهد. كان متعبه اكثر من الانزلاق الغضروفي انه كان في تكلس بالمفاصل، من تصير تكلس بالمفاصل يصبح الظهر كيف يقولوا عندنا يعني شقفه واحده يعني. الله اكبر. يعني تلقاه هيك مش مرن يعني، فتلاقيه قومته صعبه، نومته صعبه، يعني يجي ظهره كانه بلوك واحد هيك، ما في مرونه يعني. فاحنا لما نعمل حقن للمفاصل تبعت العمود الفقري بالاضافه لجذور الاعصاب، ايضا يعني خلاص كمان تنحل مشكلته، خاصه اذا كان كبير بالسن يعني. والله طبعا. يعني في معلومه انه كبار السن ترى يتحسنوا اكثر واسرع من الشباب. والله. لا اله الا الله. لا اله الا الله. دكتور، عندنا في السعوديه يشكون كثير من عرق النساء. نعم.
شلون؟ ولا ابهر ولا ولا ابهر. أول شيء أنا حكيت كثير إنه هو مش عرق النساء، هو عرق النسا. النسا وليس النساء. نعم صحيح، هو النسا. النسا حتى إذا تفتح عليه بجوجل باللغة العربية هو لأنه ينسي المريض ما دونه، يعني ينسى كل شيء من شدة الألم. الله أكبر. وألم عرق النسا يقال إنه يعني يتنافس مع ألم الحصوة بالحالب وألم الولادة. تخيل قديش يعني الله أكبر. قديش شديد يعني من حيث الشدة. الله المستعان. ولكن علاجه جدا بسيط. جدا بسيط. جدا بسيط. هو عبارة عن التهاب بجذر العصب ما بين ثالثة رابعة خامسة أو خامسة أولى على اليمين أو على اليسار. وإحنا بمجرد عمل تردد حراري لجذور الأعصاب يعني هاي بالذات تنتهي أبدا مباشرة. والأبهر؟ الأبهر أيضا أنا حكيت من قبل، الأبهر يظل يركزوا العلاج على العضلات، وهذا طبعا شيء غير صحيح، لأنه الأبهر هو شد عضلي رد فعل على التهاب العصب اللي يمر من تحت العضلة يعني. فإحنا لما نعالجه عن طريق القسطرة بحقن العصب اللي يمر من بين هاي العضلات، أيضا هاي العضلات ترتخي مباشرة، لأن هي المشكلة مش بالعضلة، هي المشكلة تحتها. فلو ضل يعمل علاج طبيعي 50-60 جلسة وياخذ مرخي عضلات وإلى آخره ما راح يطيب، لأنه المشكلة مش بالعضلة، المشكلة تحت العضلة بالعصب. يا أخي الله يرحم والديك. طول عمرك يا أبو أخي. يا جماعة والله العظيم معاناة سنوات، بفضل الله. طول عمرك. تم فضل هالرجل اليوم احنا في حالة سعادة عجيبة غريبة. بركان. الله يبارك في عمرك. بركان أنت طيب. الله يكرمك. الله يرحم والديك. وزي ما قلت لك يعني هو الإنسان الطيب واللي يساعد الناس ويقف معاهم إلا ما ربك يسخر له من يقف معه. والله إنك أكرمتني. وهذا سيدي بالعكس يعني. والله إنك أكرمتني والله. دكتور، احتكاك الفقرات والديسك والمعاناة اللي يعانون منها العالم دولي، وعمليات وبعضها تفشل وبعضها يتعذبون، انتم ممكن تعملون لهم ايش؟ طبعا احنا سيدي احنا عندنا نظريه شويه مختلفه بالتخصص تبعنا. اي مريض عنده انزلاق غضروفي شو ما كان حجمه، شو ما كان حجم الالم المصاحب له، ما لم يكون عنده لا سمح الله سقوط بالقدم او عدم سيطره على البول والبراز، فهو عندنا يتعالج ويرجع طبيعي 100%. ولا في عمليات ولا في شيء؟ ولا عمليه ولا شيء. هو فقط التردد الحراري سواء كان داخل الديسك او على جذور الاعصاب، وتنتهي مشكلته ومعاناته دون لا فتح لا خياطه لا دون جراحه نهائيه. تخدير موضعي. هذا واحد قابلته يتعالج عند الدكتور، امس كان يشتكي. يا هلا. كيفك اليوم؟ لا تمام. اسالك بالله. انا عندي ديسك من 25 سنه. طيب. سويت عمليتين، وكل عمليه اسويها ارجع مره ثانيه. والان؟ ممتاز جدا. اول مره اشوف تعافي خلال ساعات. فسويت الجلسه امس، طلعت ما فيني شيء ابد. اليوم التحسن وصل 95%. ما شاء الله تبارك الله. فان شاء الله نامل انه يكون تحسن. يا رب قدامك العافيه. لا بشرك الحمد لله. ان شاء الله. انا قلت لك امبارح لو صورناك لا لما تقوم امس ترى يقول بصورك قبل العمليه. الله اكبر. لكن ما صور. انا شايف كم يوم قمت من على الكرسي كيف تعبان. لا عدم شوفنا التخدير هو اللي اثر علي. الله اكبر. لكن قبل ما اقدر اقوم، اذا جلست على الكرسي ما اقدر. وكان يعني انا لما كان بيحمل المغلف ودينا حدا يساعده يعني يقول الله اكبر. الله صعب جدا. لكن الحمد لله الحين مبروك. تمام. مبروك. الله يبارك. قدامك العافيه. الله يبارك. انت اكبر اثبات للعالم.